اهلا بيكم في كلام الهام. احيانا بنحس ان احنا مرتبطين وبنحب شخص معين من اول ما نشوفه، نحس ان هو ده الشخص اللي هنكمل معاه بقية حياتنا، بس ما بنبقاش متأكدين هل احساسنا ده صح ولا غلط. في السوشيال ميديا بقى وكمان في المسلسلات والافلام بينوا لنا الحكاية على انها قصة حب خيالية. اول ما ندخل مكان ونشوف شخص معين ويحصل بينا اي كونتاكت، نلاقي بقى الموسيقى ابتدت تشتغل حوالينا والعصافير تطير حوالينا والقلوب الحمراء تبقى موجودة في كل مكان، ونحس بقى ان هو ده الشخص الموجود في الحياة عشاننا بس. طبعا ده في السوشيال ميديا او في المسلسلات. الواقع بيبقى معقد اكتر من كده شوية، مش سهل ان احنا لما نشوف حد نبقى متأكدين ان ده اللي هنكمل معاه، لكن في علامات بتقول ان الشخص ده هيبقى من نصيبنا وان احنا هنكمل مع بعض مدى الحياة. ايه بقى هي يا ترى العلامات دي؟ في الفيديو ده هو ده اللي احنا هنقول. اول حاجة، مجرد صوت الشخص ده سواء كان بنت او راجل بيخلي الطرف التاني يحس ان كل موده اتغير ويبتسم كده بدون سبب. اول ما يرفع سماعة التليفون واللي قدامه بس يقول له الو، الابتسامة تتحول على الوش قد كده، بعد ما كان من شوية صغيرين ممكن يكون مر عليه موقف مش كويس ويكون في حالة نفسية مش كويسة. مجرد سماع صوت الشخص ده بيبدل الحالة تماما ويخليكوا عايشين كده في حالة من الاسترخاء والسعادة غير طبيعية، ده بس من مجرد سماع صوته في التليفون. 2، دايما ماسكين التليفون بتاعنا وبنشوف اذا كان الشخص ده بعت لنا رسالة ولا لا. كل 5 ثواني نشوف في رسالة منه ولا لا. طب يا ترى ما بعتش ليه؟ طب يا ترى هو فين؟ طول الوقت بنفكر ازاي احنا عاوزين نشوف الشخص ده ونعرف بيعمل ايه طول الوقت، طبعا من غير خنقة يعني، ده احساسنا الداخلي. ودايما كمان بنحس ان احنا عاوزين نعرف الشخص ده بيحب ايه وما بيحبش ايه، عشان نشاركه اهتماماته ونوفر له اكبر قدر من السعادة اللي هو محتاجها. احساسنا دايما ان الشخص ده مش بيروح من بالنا، والاحساس ده بالنسبة لنا بيكون جميل، بعكس بقى لما نفتكر حد تاني يكون مضايقنا بنبقى حاسين ان احنا مش طايقين السيرة دي تيجي حتى على عقلنا كده. لكن الشخص اللي احنا مرتبطين بيه ده وعايزين نكمل معاه حياتنا بنحس احساس مختلف تماما، شعور من السعادة كده والهدوء كل ما يجي الشخص ده في بالنا، والابتسامة طبعا اللي على وشنا. وهو كمان في المقابل بيكون حاسس نفس الاحساس ده وبيسعى طول الوقت ان هو يوفر لنا جو من السعادة، ويشوف برضو احنا بنحب ايه ومحتاجين ايه ويعمله لنا بدون ما احنا حتى نطلب. لو الاحساس ده موجود يبقى الشخص ده مكمل معانا ان شاء الله. 3، الشخص ده مصدر للأمان. طول ما احنا موجودين جنب الشخص اللي احنا مرتبطين بيه حاسين بمنتهى الأمان والسعادة، وان احنا كده عندنا هدوء نفسي تام. ده غير ان احنا اول ما تمر علينا اي لحظات تعيسة، اي مشاكل في يومنا، بيبقى هو اول شخص بنجري عليه عشان نرمي كل همومنا دي وناخد منه بس قدر كده من الطاقة الإيجابية يخلينا نكمل بقية اليوم. وهو كمان بيبقى عنده القدرة الرهيبة دي ان هو يحول التعاسة اللي مرت علينا في خلال اليوم ده لسعادة وبهجة وفرح. دايما موجود جنبنا ودايما يطبطب ويقول كلام حلو ويحاول يقدم حلول لمشاكل احنا ممكن نكون بنمر بيها واحنا نفسنا مش عارفين ايه هي الحل للمشاكل دي. وخصوصا البنت بيبقى عندها كتير لحظات ضعف، الشخص ده بيبقى هو القوة بتاعتها، دايما واقف في ظهرها ودايما بيقويها ودايما بيديها شحنات عاطفية تكمل بيها بقية اليوم وحياتها كمان، وما بيبخلش عليها بأي نصيحة وأي توجيه وأي رأي ممكن يفيدها في حل المشكلة اللي هي وقعت فيها. الشعور هنا متبادل بين الاتنين بدون ضغط من طرف على التاني وبدون ما طرف منهم يحس ان الطرف الاخر عبء عليه. لو في المشاعر الجميلة دي يبقى احنا الاتنين مكملين مع بعض. 4، طول الوقت بنتكلم عن الشخص التاني اللي احنا عاوزين نرتبط بيه ده، او اللي احنا بالفعل مرتبطين بيه في مرحلة خطوبة مثلا وعاوزين نكمل معاه ان شاء الله بقية العمر. ما بنبطلش كلام عنهم مع أصحابنا، في المقابلات، في التليفونات، في أي مكان سيرته لازم تيجي ولازم نقول عنه كلام جميل جدا، ولازم كل الناس يحسوا بمدى الحب والارتباط اللي بيننا وبين بعض من مجرد كلامنا عليه. 5، تبادل الحوار والحديث مع الشخص التاني ده بيبقى من أمتع ما يمكن وأسهل ما يمكن. بنلاقي الحديث كده رايح جاي بدون أي تحفظ وبدون أي مجهود مننا إن احنا نوصل أفكارنا للشخص ده أو نشرح احنا عاوزين نقول ايه. مش في أحيانا تقعدوا مع شخص معين كده تحسوا إن انتوا مقفولين مش عارفين تتكلموا ولا عارفين تعملوا حوار مع بعض، وكل واحد ساكت ومستني التاني هو اللي يبدأ الحوار، والكلام بيبقى تقيل والقعدة بتبقى أتقل وأتقل. مع الشخص ده بقى ما بنحسش كل الكلام ده، بنحس ان احنا مرتاحين ومطمنين مش قلقانين من اي حاجة، وكلامنا معروف انه هيتاخد زي ما بيتقال بالظبط، ولا الشخص ده هيفهمنا غلط
ولا يحاول يقول كلامنا بحاجة احنا ما قلناهاش اصلا. الحكاية بتبقى ممتعة جدا وبسيطة جدا وسلسة كده، والكلام بيبقى في منتهى السهولة. الشخص ده اللي احنا بنحس معاه بالاحساس ده هو الشخص اللي احنا هنكمل معاه وهيفضل في حياتنا طول العمر. 6. مصلحة الشخص اللي احنا مرتبطين بيه ده او اللي احنا عاوزين نكمل معاه بتبقى هي اول اولوياتنا. دايما مهتمين بايه اللي يسعده وايه اللي يرضيه، او ايه اللي في مصلحته نعمله وايه اللي ضد مصلحته ما نعملهوش. دايما حاطين الشخص ده قدامنا وبنحاول بقدر الامكان نريحه ونعمل اللي بيحبه. على سبيل المثال اكله هو بيحبها مثلا، البنت كده تعمل له اكله حلوه وتفاجئه بيها، ده قد ايه بيحسسه ان هو شخص محبوب عند الشخص اللي قدامه، وقد ايه هو مهتم بيه وبالحاجات اللي بيحبها. او لو كان راجل بيشوف البنت دي مره من المرات فكرت في ايه وبيروح يعمل اللي هي عايزاه ده وبيشتري لها الشيء اللي فكرت فيه. الحاجات اللي بتبدو ان هي بسيطة دي بتبقى مفرحة جدا وبتقرب الاتنين من بعض جدا، وبتخلي كل واحد يحس ان الطرف اللي قدامه بيبديه او بيبدي مصلحته عن نفسه، لان احيانا بيبقى المبلغ اللي هو هيشتري بيه الحاجة دي مثلا هو اخر حاجة معاه، ما بيفكرش. دايما بيحاول يسعد اللي قدامه باي شكل من الاشكال، دايما حاسس ان فرحة الشخص ده وسعادته اهم اهتماماته، فبيحاول يعمل كده ويوفر له السعادة دي بكل الامكانيات المتاحة عنده. لو صادفنا الشخص اللي بيعمل كده وبيحاول يفرحنا بالشكل ده نمسك فيه بايدينا واسناننا وما نفرطش فيه ابدا، ويبقى هو ده الشخص اللي احنا هنكمل معاه طول العمر. واتمنى ان انا اكون فدتكم، واي حاجه قلتها دلوقتي فهمت ولو حد واحد بس منكم ايه هو المطلوب في الشخص المفروض يبقى شريك حياته، وحطت اي حد فيكم على اول الطريق الصح. واستنوني في الحلقه الجايه من كلام الهام، وهنتناقش مع بعض في قضيه جديده او حاجه بتهمنا كلنا. استنوني.